بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا وسهلا بيكم حبايبي متابعين مطبخ سمورة. النهاردة هنعمل ايه مع بعض؟ النهاردة هنعمل صينية جلاش لذيذة كده زي ما انتوا شايفين، وشكلها رائع جدا. سواء في الطعم، يعني شكلها رائع وطعمها رائع، مش شكل بس. صينية الجلاش اللي عندنا دي صينية جلاش موفرة جدا، طعمها لذيذ جدا جدا. موفرة ليه؟ هنعرف ليه لما نشوف في المقادير. ما تنسيش ان انت لو لأول مرة بتشوفي الفيديو ده معايا تشتركي في قناتي وتفعلي الجرس. واتمنى ان انا اشوف كومنتاتكم، وما تنسوش ان تفاعلكم اكتر حاجة بتسعدني. يلا بينا نشوف المقادير. بسم الله، ونقول المقادير بتاعتنا للنهاردة هي ايه عشان نوصل لصينية جلاش ممتازة جدا. طبعا زي ما قلنا ان احنا هنعملها ببواقي البسبوسة والكنافة اللي احنا كنا عملناهم قبل كده، واللي انا هسيب لكم المقادير بتاعتهم في صندوق الوصف. نقول مقاديرنا هي ايه. عندنا سمنة سايحة او زبدة اللي يريحكم، وعندنا باقي الكنافة وباقي البسبوسة، وعندنا قشطة بلدي، وطبعا الولاش بتاعنا. الولاش يا حبايبي لازم يكون متغطي، ما ينفعش نسيبه مكشوف خالص متعرض للهواء لانه هينشف ويبوظ معانا. نشوف بقى هنطبق الكلام ده ازاي مع بعض. دي عندنا صينية بسبوسة عادية مدهونة سمنة. نشوف بقى هنعمل ايه. انا عندي الجلاش بتاعي متكسر شوية، مفيش اي مشكلة، هناخده بالشكل ده كده. زي ما انتوا شايفين كده، واحاول ان انا اظبطهم كده اهو. ما تصعبيش على نفسك اي حاجة، لقيت الجلاش متكسر مفيش اي مشكلة. هندهنه بالسمنة كده اهو عشان خاطر يورق معانا. لازم بين كل ورقة والتانية ندهن سمنة او الزبدة او اي مادة دهنية، طبعا اللي يريحكم. واحط طبقة تانية عليها بالشكل ده لحد 6 طبقات. والاحرف اللي طالعة دي ما تقلقوش منها، احنا هنشيلها او هنظبطها، ما تخافوش خالص منها. ماشي، ندهن دي كده بالشكل ده. ونحط واحدة تانية وهكذا لحد ما نخلص اول 6 طبقات عندنا. انا هخلص اول 6 طبقات وارجع لكم نشوف هنعمل ايه تاني بعد ما نخلصهم. وبالشكل ده خلصنا ال6 طبقات اللي عندنا، او نص لفة الجلاش على حسب هي فيها كام ورقة. زي ما انتوا شايفين الطبق اللي انا هحط عليه الحشوة دي مش بدهنها بالسمنة، لا بسيبها زي ما هي ناشفة كده. نشوف بقى هنعمل ايه في حشوتنا. هنجيب بولة زي دي ونحط فيها البسبوسة اللي عندنا بالشكل ده كده. وناخد الكنافة كمان نحطهم على بعض ونقلبهم حلو جدا مع بعض بحيث ان كل المكونات تدخل مع بعضها. تمام، انا هعمل الخطوة دي وارجع لكم. وده شكلهم بعد ما قلبتهم. هعمل فيهم ايه بقى. هجيب الصينية اللي عندي وافرش فيها كل الخليط ده بالتساوي طبعا. طبعا اللي يحب يضيف اي اضافات تانية زي مكسرات، اي حاجة تانية، ممكن فاكهة تبقى لذيذة جدا. بس انا بقول لكم ان احنا نستغل باقي الحاجات. طبعا في رمضان او في اي وقت تاني بيبقى عندنا بواقي حاجات كتير حلوة مش عارفين نعمل فيها ايه. طبعا هنعمل حلقات تانية كتير عن استغلال بواقي الحاجات الحلوة. تمام، بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. نسيت انوه عليكم يا جماعه ان لازم الفرن بتاعتنا تكون شغاله. الجلاش بيدخل على درجه حراره 200 لمده تلت ساعه، او على حسب ما يحمر كل واحد طبعا وفرنه. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. وهاخد القشطه اللي عندي دي اوزعها على الوش. دي قشطه بلدي يا حبايبي كده اهو. طيب،
اخلصها توزيع وارجع لكم بعد ما اخلصها. وبعد ما فردت عليها القشطه بالشكل ده هعمل ايه؟ ابتدي اغطيها بقى بنفس طبقات الجلاش اللي عندي. الحروف دي هنعمل فيها ايه؟ يا اما هنقفلها كده بالشكل ده، وطبعا نسقيها سمنه كويس كده اهو، او ممكن نقطعها لو احنا حابين نقطعها، بس انا مفضلش ان احنا نقطعها عشان الحشوه ما تطلعش مننا بره زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بقى هاخد باقي الجلاش اللي عندي واغطيه. مش عايزه اقول لكم ان صينيه الجلاش دي باور باور من حقه حقيقي، باور جامد خالص بالشكل ده كده كده اهو. نحاول نضغط عليه عشان يسكن الحشوه اللي عندنا. وطبعا زي اللي عدت لازم بين كل طبقه والتانية ادهن ماده دهنيه. اخلصهم وارجع لكم. وده شكلها بعد ما خلصنا كل الطبقات. هنسيب شكلها مش حلو كده؟ طبعا لا. هنعمل ايه؟ هنمسك الجزء ده ونحاول نرفع الولاشه عندنا كده بصباعنا وندخل الجزء ده كده تحت بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وهكذا نحط كل الاطراف اللي باينه دي تحت كده زي ما انتوا شايفين. اكملها وارجع لكم. وده شكلها بعد ما سويناها زي ما انتوا شايفين. نسيبها؟ لا طبعا. هنعمل ايه؟ هنجيب قطاعة قلب بالشكل ده، اي او اي قطاعة موجودة عندك يعني. هنقطع كده بالشكل ده. طبعا يا حبايبي اخر طبقة دي على الوش احنا مش دهنينها سمنة، هندهنها بعد ما نخلص بالشكل ده كده كده اهو. هنعمل ايه بعدين؟ نجيب سكينة ونقطعها. هنقطعها كده بالشكل ده. لحد ما نخلص الصينية كلها عندنا. اخلصها وارجع لكم تاني. وده شكلها بعد ما خلصناها تقطيع زي ما انتوا شايفين كده. قطعناها كلها. نعمل ايه بقى بعد كده؟ ناخدها ندهن الوش كله كويس خالص كده بالسمنة او الزبدة. في مفيش اقل من 3 دقايق عملنا صينية جلاش محترمة، مغذية جدا، موفرة طبعا لان احنا محطناش فيها اي حاجة من بره. كل الحاجات كانت متبقية عندنا، بدل ما نرميها لا حرام احنا استغليناها. طبعا هنعمل زي ما قلنا حلقات تانية موفرة جدا، وازاي نستغل بواقي الطعام اللي عندنا وما نرميهوش وما نملش منه. لا ده احنا هنعمله في صورة جميلة ولذيذة زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الشربات بتاع الجلاش عندي جاهز لان الجلاش بياخد شربات بارد. الشربات بتاع الجلاش 2 ل1، يعني 2 سكر ل1 مية مع عصرة ليمونة بعد الغليان. بيغلي لمدة 8 دقايق ونطفي عليه نسيبه يبرد، يعني بنعمله من قبلها ونحطه في التلاجة زي ما انتوا شايفين كده اهو يا حبايبي. ناخدها ندخلها على الفرن زي ما قلنا. بيدخل درجة حرارة في الفرن 200 لمدة 20 دقيقة او 25 دقيقة. نشوفها بقى بعد ما تستوي. وده شكل الشربات بتاعنا اللي هنسقي بيه الجلاش عندنا. بصوا قوامه عامل كده زي ما انتوا شايفين. وده شكل صينية الجلاش عندنا بعد ما طلعت من الفرن. اول ما تطلع وهي سخنة كده نسقيها بالشربات اللي عندنا. ونسيبها تبرد ونقدمها بألف هنا وشفا. ما تنسوش ان صينية الجلاش دي زي ما قلنا انها باور وموفرة جدا جدا. واي زيادة من الجلاش من السيرب اللي هيقعد نقدر نصفيه زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي.
وده كان الشكل النهائي لصينية الجلاش عندنا. اتمنى انها تكون عجبتكم وتنال رضاكم. لو لأول مرة بتزوري قناتي ما تنسيش تشتركي معايا وتفعلي الجرس عشان يصلك كل ما هو جديد من قناتي، قناة مطبخ سمورة. شكرا لكم والسلام عليكم.